صورني ما. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعرفنا على نفسك خونا؟ الأخ صالح فتح من بوباريك ولاية البليدة. الله يبارك، منين راك جاي الأخ؟ وين راك رايح إن شاء الله؟ إلى جنوب إفريقيا. الله يبارك، تسمى معول تحضر كأس العالم. يوم مقابلة سلوفينيا الجزائر سأكون حاضرا. إن شاء الله، الله يبارك فيك، ما شاء الله عليك. وإن شاء الله شحال نقدر المسيرة شحال تقعد تشد لك هذه؟ 5 أشهر و15 يوم. الله يبارك. وش تقول الجمهور الجزائري؟ قل الجمهور الجزائري اطمئن، الجزائر في كأس افريقيا في الدور الثاني ان شاء الله، وسوف نلتقي مرة أخرى مع المصريين إن شاء الله، وسنلقيهم درسا آخر. ما شاء الله. والجزائر إن شاء الله في كأس العالم إن شاء الله ستذهب للدور الثاني، لا سلوفينيا ولا أمريكا ولا إنجلترا. الله يبارك، ممكن نسلم عليك معليش؟ الله يبارك، ما شاء الله. تحية للطارية. 1 2 3 viva l'Algérie. الله يبارك.